يا جماعه خليني اسالكم سؤال بسيط. حصل لك قبل كده ان انت تبقى ناسي اسم واحد صاحبك وانت بتكلمه، او تمسك التليفون وتنسى انت كنت ماسكه ليه اساسا، او تذاكر ساعه بحالها وتلاقي نفسك ان انت فاكر اول 3 دقائق منها بس؟ لو حصل مبروك، دماغك مش بايظه، بس عندك حاجه بنسميها تعفن الدماغ. تعفن الدماغ، ايوه زي ما سمعت، تعفن الدماغ. وبصراحه ده مرض العصر، بس ما تقلقش، النهارده هنحاول نفهم ايه سبب وليه بيحصل وازاي نقدر نتخلص منه بخطوات بسيطه. بص، برين روت مش مرض في حد ذاته، ولكن هو عرض، وده معناه ان دماغك مش شغاله بكفاءتها، وبتحس بنسيان سريع وببطء في التفكير وعدم التركيز ودوشه داخل دماغك واحساس انك مش موجود فعليا. ومش شرط انك تحس بيهم كلهم، بس لو بتحس ان دماغك زي الشنطه مليانه ورق مبهدل، يبقى اهلا بيك في نادي التعفن. وطبعا تعفن الدماغ ده بيجي بعده اسباب مش بسبب واحد، منهم الاسباب النفسيه. اول واكبر سبب لتعفن الدماغ وهو الحاله النفسيه، والحاله النفسيه دي بتيجي من الضغط المستمر. مش لازم تبقى في حرب، مجرد انك حاسس انك متاخر، وده كفايه ان يخلي دماغك تفصل. القلق الزايد، تفكر في بكره زياده عن اللازم فتنسى تعيش دلوقتي. وطبعا الاكتئاب اللي هو مش دايما بيبان، اللي هو ممكن تضحك عادي بس من جواك في حاجه تقيله، في هم جواك بس عادي بتضحك. حد هنا جرب يبص في المرايه ويحس انه مش هو، او يضحك في وسط الناس بس من جوه هو فاضي؟ اكتب لي في الكومنتات لاني مش لوحدك خالص. الاسباب التانية وهي اسباب الجسديه زي النوم. انت لو بتنام 4 ساعات وبتطلب من دماغك تفكر، ده زي واحد بيشرب شاي بالزيت بالظبط. مش هقول لك حاجه تاني. الجفاف، دماغك فيها حوالي 75% ميه، فلما بتقل بتنهج، تحس كده ايه زي مثلا العربيه لازم لها بنزين عشان تمشي. بالظبط جسمك كده. طبعا قله الحركه، لازم تحرك جسمك. وفي قبل كده في فيديو روتين الشخص الناجح قلت لك ان لو حتى بتحركه مثلا نص ساعه في اليوم، نص ساعه تنزل تشتري طلبات، تمشي، مش لازم تروح جيم. اقسم بالله في ناس دماغها انشط وهي ماشيه من وهي قاعده قدام التلفزيون، لو حتى قايم يجيب ميه من الثلاجه. الروتين القاتل، كل يوم شبه اللي قبله، سوشيال ميديا من اول لحظه في اليوم، مفيش وقت للتفكير الحقيقي، روتين مفهوش ولا شغل حقيقي ولا راحه حقيقيه. مين هنا عمل نفس الكلام ده لمده 3 ايام ورا بعض وحس ان في فيلم بيتعاد؟ خليني اقول لك على خطوات بسيطه لو عملتها هترجع تقول لي ان دماغي رجعت تشتغل واحسن من الاول. نام من 7 ل 8 ساعات في اليوم، امشي 30 دقيقه في اليوم لو حتى في البيت، اشرب بتاع 2 لتر ميه على الاقل في اليوم. راقب اكلك، قلت لك قبل كده اكلك بيساوي دماغك. فاصل كل يوم، يعني مثلا اشتغلت ساعه زي ما قلت لك، اشتغلت ساعه في اليوم، خد فاصل 5 دقايق ما بينهم، من غير شاشات. يعني ما تفتحليش اللابتوب، ما تفتحليش التليفون، من غير اي شاشات. خد 5 دقايق في هدوء وراحه. قلل شويه من التشتت، خصوصا السوشيال ميديا. السوشيال ميديا، ايوه طبعا السوشيال ميديا بتجيب لك تشتت. بص، لو وصلت معايا للنقطه دي من الفيديو فده معناه انك مش مجرد متفرج عادي، انت حد فعلا دماغه تعبت وعاوز يحس ان هو عايش بجد، مش بس موجود. احنا في عصر كل حاجه فيه بتجري، بس الغريب ان احنا اللي بنقف مكاننا. دماغك ممكن تبقى مليانه حاجات بس تحس انها فاضيه، تحس انك مرهق رغم انك ما عملتش اي حاجه. تعفن الدماغ مش بيجي بس من فراغ، هو نتيجه لتراكمات صغيره: نوم قليل، سوشيال كتير، اكل سريع، تفكير في بكره وندم على امبارح، وخوف من النهارده. الاصعب انك تتعود عليه، تتعود انك مش فاهم نفسك، تتعود انك دايما تايه، تتعود على الخمول كانه طبيعي، لكن الحقيقي ده مش طبيعي. الطبيعي انك تكون صاحي حاضر فاهم دماغك وبتستخدمها مش بس عشان تشتغل، لا علشان تعيش. اوعى تفكر ان الحياه كلها لازم تكون سباق، او انك لازم تكون زي فلان او علان عشان تبقى ناجح. اوقات الحل مش انك تزود مجهودك، الحل في انك تهدى علشان تفكر انت مين. اسال نفسك كل يوم سؤال بسيط: انا حاسس بايه النهارده؟ ولما تبدا تسال السؤال ده بجد تبدا تطهر دماغك من كل اللعبكه اللي فيها دي. اعرف ان التغير مش بيجي بضغطه زرار، لكن بيبدا بخطوه صغيره. ابدا بنوم كويس، ابدا بكوبايه ميه، ب5 دقايق بعيد عن الموبايل. المهم تبدا، حتى لو دماغك لسه تقيله، حتى لو الناس اللي حواليك مش فاهمينك. انك تقدر تبقى مختلف وتقدر ترجع لنفسك، مش النسخه اللي اتعودت تبقى عليها. انا مش خبير نفسي ولا دكتور، بس انا زيك جربت التعفن ده وغرقت فيه، ويمكن اكتر منك كمان، بس عرفت انك ممكن تطلع واحده واحده لو فهمت دماغك وقررت تبدا. ولو محتاج حد يفكرك بكده فانا هنا وكلنا هنا. اكتب لي في الكومنتات انا هبدا من النهارده، عشان تبقى اول خطوه حقيقيه مش بس كلام. وافتكر دايما دماغك مش بايظه، دماغك محتاجه تنضف. سلام على دماغك وسلام على نفسك. ولو الفيديو ده ساعدك ما تنساش تبعت الفيديو ده لواحد صاحبك محتاج نفس التنظيف، وما تنساش تعمل الاشتراك في القناه ولايك عشان يوصلك كل جديد. سلام.